مرحبا، السلام عليكم. لكن مين اشترى خط من البيم وما عرف يفعل الجيجا بايت وال1000 رسالة و1000 دقيقة؟ هدول مدتهم 3 شهور وما عرفتوا تفعلوهم. انا كمان مثلكم صار لي 3 ايام عم استنى وما وصلوني. هاي بدكم انتو تفعلوها لحالكم. بنجي هون على الرسائل، رح نكبس هون رسالة جديدة. انا بدي ورجيكم، رحت لانه فعلوا لي. لما تكبس تضغطوا على رسالة جديدة رح تكتبوا تبعتوا الرسالة لهذا الرقم 4551. لما تضغطوا عليه هون مو تجوا بعدين تكتبوا هون بيمسال، بيمسال بونص اللي يعني بيمسال بونص 50. كتبتوا هاي أول كلمة بس ترسلوها على الرسائل، بعدين بتشوفوا لحالها بيبعتولكم رسالة مشان ال50 جيجا و1000 رسالة و1000 دقيقة. فورا بتجيكم رسالة، استنوا شغلة دقيقة دقيقتين، ارجعوا اكتبوا هون قيد بيمسال بونص اللي، بتكتبوا تاني جملة وبترجعوا بتبعتوها لنفس المكان، يعني لهون لل4551. بترسلوا لهم هيك ولحالكم لحالهم رح يبعتوا لكم انه اتفعل عنكم. واذا شفتوا ما تفعل طفوا التليفون ورجعوا شغلوه، ان شاء الله رح يتفعل عنكم الجيجا بايت وال1000 دقيقة وال1000 رسالة. كتير كتير سهلة الطريقة، ما بدها شي. كل حدا يعني ما عرف يفعل هيك رح يفعله. شكرا كتير لكل حدا عم يتفاعل معي وبقناتي ويعمل لي متابعة ويعمل لي لايك. شكرا كتير لدعمكم لإلي.